هذا هو الماتريكس. أنا في برنامج خاص بي. هل هذا صعب تصديقه؟ هذا الشيء حقيقي؟ ما هي الحقيقة؟ هذه تونس التي تعرفها موجودة الآن في جزء من محاكاة للواقع ويدعى الماتريكس. كنت تعيش في عالم الأحلام يا خرمو. هذه تونس بعد ما ابتعدت على اليوتيوب السنة الماضية. الماتريكس هو برنامج لمحاكاة للواقع، وضع ليبقينا تحت سيطرة التفاهة ليحول التونسية إلى هذا. لا، مستحيل مستحيل. خرجني خرجني خرجني. The Matrix a.k.a. المصفوفة، فيلم خرج بالضبط عنده 20 سنة التالي من إخراج الأخوة باتجوفسكي وإصدار وارنر بروس. الفيلم هذا إبداع سينماتوغرافي من حيث السيناريو، الفيجوال إفكتس وتقنيات التصوير. صحيح The Matrix يحكي على كيفاش الإنسان ينجم يكون عايش في محاكاة للواقع، لكن الفكرة هذه ماهيش جديدة على الإنسان. فبحيث سيدي خويا فما برشا فلاسفة إغريقيين وصينيين كانوا يشكوا أن وجودية الإنسان هي محض حلمة في راس حيوان من الحيوانات. بالتقدم العلمي وتطور التكنولوجي الإنسان ولا يشك أكثر أنه عايش في وسط سيميولاسيون. No, there's a 1 in billions chance that this is based reality. Oh, okay. شنية هي السيميولاسيون؟ قبل ما ندخلوا في صلب الموضوع ماذا بيا أنا وياكم نعملوا طلع على جو هذية اللي اسمها سيمز هي لعبة تخليك تصنع الشخصية الافتراضية متاعك اللي تجم تكون تشبه لك. مثلا جور أنا عندي ساعة نهبل في روحي باش نصنع الخرمو سيمز، واحد متخلف كيفي نجم نعبث بيه، نجم نعمل بيه اللي نحب، نجم نأمره، نجم نعمل حاجات ما نجمش نعملهم في الدنيا اكسترا. كما نشوفوا اللعبة هذه وألعاب الفيديو عامة يحاكيوا الواقع متاعنا بدرجة كبيرة، لكن تقتصر المحاكاة هذه على المظهر الخارجي للواقع بدون التركيز على الجانب الفيزيائي. يعني كما تشوفوا هالخرم اللي صاير في اللي جو هذوما من بوجات من فازات هذوكم كل. باش نجموا نحاكيوا الخصائص الفيزيائية متاع الطبيعة نلتجوا إلى برامج رقمية متقدمة وأكثر تعقيدا. بالبرامج هذوما نطلعوا في الكوتا سيانتيفيك ونطيحوا في الكوتا تاع الجرافيك نظرا للنقائص البرمجاتية. مثلا من أشهر البرامج هما برامج الكراش تيست. مش هذا نفس الزوجي اللي حكى عليه الدحيحة؟ Just you know why you and I will buy and buy. ما يتقلهاش لا. بالبرامج هذوما نجموا نحاكيو بسم رخيص ودقة كبيرة الظواهر الفيزيائية، لكن لازمكم تعرفوا 3 حاجات. أولاً النتائج اللي نتحصلوا عليهم فيهم نسبة من الخطأ نظراً للنماذج الرياضية اللي خدمنا بها. ثانياً النتيجة ما تكونش بطريقة فورية، يعني لازمك على الأقل ساعة ولا 2 باش تنجم تتحصل على ريزولتا، اي سيرتو كان بيسيك يخدم بالفحم. ثالثاً في المحاكاة متاعنا قاعدين نعملوا في اختزال كبير للظواهر الفيزيائية الأخرى ونركزوا كان على اللي يهمنا، يعني ما احناش قاعدين نعملوا في سيمولاسيون بتاع كل شيء. هذه هي حدود العالم الحقيقي. ان فيت الحدود هذوما مش نحنا اللي حاطينهم، اما هما حدود فيزيائيه وطبيعيه مفروض علينا. مثلا كي باش نعملوا محاكاه نتاع ذره نجموا نستعملوا ترانزستور، باش نعملوا محاكاه نتاع هباء نوليو نستعملوا حاسوب، وباش نسيميليو ظواهر فيزيائيه معقده يولي لازمنا سوبر كالكولاتور في كبر بلاص ولا اكبر and so on and so forth. يعني بلغه اخرى كان باش تعمل محاكاه نتاع كوكب الارض بكله بالحياه نتاعو بكل الفازات نتاعو الكل لازمك حاسوب بكبر مجره. صحيح توا الحواسيب ملي كانت في كبر بيت ولات تمشي وتقوى وتصغر بفضل النانو تكنولوجي، اما باش نوصلوا لمرحله واللي هي الحد الادنى نتاع كبر الذرات السيليسيوم في وسط الترانزستور اللي يخليوك ديما محدود في المردوديه والحجم الآلة نتاعك. اللي نحب نوصل له اللي بالتكنولوجيا الحاليه اليوم ولا غدوه صعيب باش نجموا نحاكيو الواقع نتاعنا، دونك لازمنا نلتجئوا الى حلول اخرى مثلا كيف الكوانتم ميكانيكس والا غيره. مش تحكينا المره هذه على الكوانتم ميكانيكس؟ لا. شنية ليه؟ ها ديسلايك ويت. لا
اما المره هذه باش نحل عليها قوسين. فما برشا ناس يقولوا انه ميكانيك الكم هي اللي باش تحل المعضله نتاع المحاكاه لكن الفيزياء هذه في حد ذاتها تتناقض مع المفهوم هذايا. في ميكانيك الكم فما نموذج يقول لك اللي الضوء عنده وجهين، يجم يكون ماده ويجم يكون موجة، ويتحدد التصرف نتاعو كان كي تبدا تغزر له. باش نبسط الامور ناخذ التنين الحرب نتاع شرودنجر ونحطوه في وسط صندوق. ما دامك ما حليتش الصندوق نتاعك ما تنجمش تعرف اسكو التنين هذايا تنين شكاع ولا تنين شجاع، ما تنجم تعرف الخصائص نتاع التنين نتاعك كان ما تحل الصندوق وتكتشف الخنار نتاعو. كيف في ميكانيك الكم كان باش تسيميولي الضوء على اساس الماده باش تخسر الخصائص الفيزيائيه نتاع الموجه، وكان باش تسيميوليه على اساس الموجه باش تخسر الخصائص الفيزيائيه نتاع الماده، يعني ما تنجمش تسيميولي الضوء نتاع الميكانيك الكم. فما زاد دراسات اخرى كيف الجرافيتيشنال انومالي وغيرها يبينوا انه فما برشا حاجات في ميكانيك الكم ما نجموش نعملوا لهم المحاكاه نتاعهم. وكانكم انتريسي بالسوجي هذايا نخلي لكم اللين في الديسكريبسيون. الحل الوحيد اللي يجم يخلينا نحاكيو الواقع نتاعنا هي فكره الدايسون سفير. الفكره هذه تمكننا ان نمص الطاقه الموجوده في وسط الشمس ما غير ما تخمجوا مخكم. نمص الطاقه هذه ونحولوها الى طاقه كبيره تسرع لنا في الاجراءات الحسابيه AKA the calculation speed. المشكله اللي الحكايه هذه لازمها عالم يكون عنده برشا شجاعه وبرشا فلوس وبرشا ذكاء باش يجم يدخل في مشروع كيف هكا. كما يقول نيك بوستروم في البيبر وورك نتاعو Are we living in a simulation؟ كان يجي نهار وواحد يعمل محاكاه للرياليتي باش تصير الكارثه الكبيره. دونك نحن اون سيبوز اللي انه فما واحد كيف قالك باش يجم يعمل محاكاه للواقع نتاعو. شتنفاني انا القاعده مع الكلاشرات هاي سيمولاسيون على راسكم. مرحبا بك في الماتريكس. توا ما عادش عارف روحك في انا واقع موجود. شنو؟ ما فهمتنيش. نجم نكونوا محاكاة موجودة في وسط محاكاة موجودة في وسط محاكاة موجودة في وسط محاكاة موجودة في وسط محاكاة. الوجودية متاعك تختزل في كونك برنامج حاسوبي ذو هدف واحد. يمكن تكون لعبة في وسط سيمولاسيون أخرى، يمكن تكون مولد طاقة في سفينة فضاء ريك مورتي، وإلا تكون محض هيلو وورد في برنامج رقمي. Well, what's this? What could this possibly be? Because it looks like you're inside a simulation. Inside a simulation. نفترضوا انه بالفيديو هذه اكتشفت انك عايش في وسط سيمولاسيون، زعما عندك الوسيله باش ترجع للعالم الحقيقي. وشنية هي الحقيقه وكيفاش تجم تفرق بين الصحيح والغلط، the real and the unreal. وهوني نبداو نغرقوا في تفكير مظلم بدون حتى نهايه. صحيح اللي ما عندنا حتى دليل قاطع انه الانسان يجب يكون في محاكاة في ايادي مخلوقات اذكى منه. صحيح اللي ما عندنا حتى الدلائل المحسوسة على كل ما هو ميتافيزيقي. يمكن انا وانتي نكونوا محض برامج رقمية ماشي في بالنا اللي نحن حاجة كبيرة، اما ما لازمش الافكار هذه تقلل وتقلص من القيمة متاعنا. ما تخليش الافكار هذه تدمر لك الكيان متاعك بفيروس يدعى الكآبة. لازمك تفيق تجري وتولي واعي بالقدرات متاعك، وما لازمكش ايها المشاهد تنسى انك في صورة ما تكون حقيقي او محض محاكاة تقعد في اخر المطاف انسان.